السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي مطبخ ملك شوفاني. اليوم غنقدم لكم 4 الاشكال ديال مسمن بريستيج. اصبحي به الضيوف ديالك ان شاء الله. بسم الله. نبداو بمقادير العجين. حاجتنا في نص كيلو تاع الدقيق، معلقه صغيره تاع الملحه، معلقه صغيره السنيده، ومعلقه كبيره الزيت والماء ديال روبيني. نجمعوا هاد الخليط كامل ونحصلوا على عجين ما قاصح ما خفيف. نديروه نجمعوه في شي بلاستيك ونخليوه يرتاح. هكا من يكونوا طيبوا في غدانا نعجنوا هذيك العجين نعجنوا هذيك العجين ونخليوها ترتاح على خطرها. المهم من بعد من ترتاح كنديروها كويرات صغار في حجم المشماشه، اللي بغات تعبر 26 غرام تقريبا. ننتقلوا لمقادير الحشو. عندنا البصله والكفته والفلافل، الزيتون، الخضره. عندنا خيزو والقرعه، ربيع، زيت العود، لانشون، الفرماج والتوابل. عندنا الملحه والبزار والكمون والتحميره. وننتقلوا للتفاح اللي مسمن الحلو. عندنا حاجتنا في التفاح والسنيده مخلطه مع معلقه القرفه والزبده للتزيين. عندنا صفر بيضاء مع صوص صوجا والكمون، حبوب الكمون، حبوب الجنجلان، والبافو والعسل واللوز إفيلي واللوز العادي. ناخذ المقله نشعلوا عليها العافيه ونديروا البصيله ديالنا. ناخذ الزيت العود، نزيدوا عليهم مليحه ومزيره والكمون تاع المقادير كامله ونحركوا مزيان باش طيح لينا ديك البصيله. نزيدوا الفلافل والخضره ديالنا والزيتون وكل شيء وربيع، جميع المقادير. نخليوها تشحر. نزيدو في العافيه باش تبخر لينا داك الماء ديالنا، ونخليوها حتى طيح. ملي طيح الخضره ديالنا ناخذ مقلاة اخرى ونقسموا حشوه. النص نديرو في هذه المقلاة والنص الاخر نخليوه. هذا النص غنزيدو معاه الكفته ونخليوها حتى طيب مزيان. وهذا النص اللي قسمنا نزيدو معاه لانشون ونحركوه غير حتى يندمج لينا مع الخضره كامله. خليو الكفته طيب على عافيه متوسطه، حيت غادي نديرو 2 اشكال تاع نسمن بالكفته والخضر، ونسمن بالخضر واللانشون والفرماج. الكفته غادي نزيدو معها شويه الفرماج. صافي
ملي طيب لينا الكفيته ديالنا نطفيو عليها ونطفيو على المقله الاخرى، نزيدو الفرماج نقسموه على جوج، نديرو هنا نديرو هنا صافي، ونخليو الحشوه تبرد تماما، عاد نعمرو بها العجين. دابا عندنا جوج اشكال تاع الحشوات، جوج اشكال المسمن. مني كيرتاح لينا العجين كنسرحوها، كنديرو الزيت في البلون دو طرافاي وكنسرحوها مزيان حتى يولي يبان لينا لو بلون دو طرافاي بلا ما نخافو. واخا تقطع العجين ماشي مشكل، نسرحوها مزيان، نديرو الزيت ولويوها على شكل مسمنه كما كنديروا لها. نحطوها، ناخذوا شي وحده تخفات لينا، نسرحوها على شكل مربع. غنبداو دابا بمسمن ديال التفاح. التفاحه غادي نشدوها ونقيوها ونقيوها ونقطعوها نحيدوا لها القلب ديالها ونقطعوها دوائر. والشكل الاخر كنشدوه كنقطعوه اوندي مربعات صغار، كنغمدوه في السنيده والقرفه. المهم دابا الشكل الاول ديال مسمن ديال التفاح، كناخذوا دائره التفاح كنغمدوها في السنيده ونحطها في الوسط، نديرو غير قبيصه الزبده شويه ونشدو هاد الجوانب بحال هكا، ونشدو بحال هكا ونعاودو نديرو بحال هكا ونسدوه بلوزه. ناخدو الصينيه ونحطو فيها نعاودو كذلك نسرحوها غير شويه مربع على شكل مربع. نشدو الدائره نغمدوها في السنيده نحطها في الوسط، ندير لها قبيصه الزبده هذا، نسدو الجوانب. ساهل المال. الشكل الثاني نديرو على شكل سيطله صغيره، كنسرحو حتى هو على شكل مربع، كنحطو شويه تاع هذا، كنجمعو الجوانب كاملين، نحاولو نسدوها مزيان باش ما تخرجش لينا الحشوه، نديروها على شكل سيطله. نكملو الشكل الثاني باش تعرفوا. ونديروه نسدوه مزيان ندويو بحال هكا ونحطوه هنايا. وشكل ثالث نسرحوا العجين مزيان حتى هي حتى يبان لينا الزواقه ديال القزعه. وناخذوا الحشوه ديال الكفته ونعملوها على شكل بوده، نشدوا العجين ونزيرو
باش يجينا البودان رقيق. نخليوه يرتاح. نسرحوا العجين الاخر غير شويه الزيت باش ما نقويوش كفته حيت ميدمه. هاد المسمن ما كاينش اللي ما تياكلوش وما تيعجبوش، ولا حتى لا قدمتيه لضيوفك بتحميرة الوجه. انا في هذا الفيديو ركزت لكم على العجين لان الناس طلبوا مني في عجينه البيتزا، واخا اني درتها زعما غير هذيك البيتزا اللي كتكون موجوده اللي دغيا دغيا. طلبوا مني العجين. ان شاء الله في الفيديوهات الجايه ان شاء الله ما غنساكمش ندير لكم العجين ديال البيتزا. كنسرحوها بحال هكا بلا ما نشركوها وكنلويوها. كنسدو بعدا هادي باش ما تداش لينا الحشوه، ونعاودو نسدو هادي ونخشيوها هنا الوسط ونحطوها مع في اللاطه. نسرحو هادي حتى هي مزيان تجي رقيقه بزاف، دقيقه بزاف. نسدو هاد سميتو باش ما يبقاش يخرج لنا الزيت ويخرج لنا هذاك الشيء. هادي حتى هي تسد ونخشيوها هنايا نحطوها في اللاطه. الشكل الرابع ان شاء الله اللي درنا غير بالخضره واللانشون والفرماج حمر، كيجي حتى هو غزال تبارك الله. نحطو هنايا وغنشدو هادي نغطيو بها هذيك الحشوه ونشدوها هنا هكا ونطويوها على شكل مربع. نشدو هاد الجوانب نديرهم بحال هكا ونحطوه. شدو انا كنعاودها لكم 2 مرات باش يبان لكم مزيان. واللي بغات شي حاجه تكتبها لي في الكومونتير. نشدو نغطيوها بالعجينه نطويوها على شكل مربع. الا بغيتو حتى ديروها حتى على شكل بغيضه كيدير. مرجيه نديرها لكم على شكل بغيضه ونحطوها مع خواتاتها. ندهنو المسمن ديالنا كما قلنا بصفه بيضاء ولا صوص صوجا. بلا ما نهبطوه حتى لتحت البيض غادي يلصق لينا ويعطينا شي رائحه غير مرغوب فيه. وحتى هادو ديال التفاح ما نساوهمش حتى هما. كتقدمي بعجين وحده كتقدمي لضيوفك 4 الاشكال ديال مسمن.
ملي كملنا المسمن ديالنا وحطيناه في اللاطه، غنزينو هادوك اللي على شكل شناك بالبافو. والمربعات بجوج. اما مسمن التفاح حتى يخرج ان شاء الله من سميتو، وغادي نديرو ليه اللوز افيلي والعسل. بعد ما دهنا المسمن ديالنا بالبيض وشعلنا عليه الفران مسخون من التحت وحتى طاب على خاطرو وتنفخ لينا، عاد نشعلو عليه من الفوق. وها هي النتيجه تبارك الله. صلى على النبي كيفاش جا. هذه اللي فحال بسطيله درنا لها دهناها بالعسل واللوز افيلي محمر. وهذا حتى هو ديال التفاح، درنا عليه السكر كلاصي. وهادو جوج اشكال ديال سميتو، جاو غزالين تبارك الله، بالصحه والراحه.